طيب، السلام عليكم ومساء الخير عليكم جميعا. ونحن بنلتقي اليوم في الذكرى 27 لاستشهاد الأستاذ محمود محمد طه. وكان مفروض يكون معانا في الجلسة دي الأستاذ دين نيال نائب رئيس بعثة حكومة جنوب السودان في واشنطن، لكنه اعتذر لأنه عنده اجتماع تاني وكان بيتوقع إنه يخلص منه بدري وما خلص. فبيكون معانا اليوم من المتحدثين على يميني الأستاذ عادل علي صالح ممثل حزب المؤتمر السوداني، والأستاذ أزهري بلول وهو أحد تلاميذ الأستاذ الشهيد محمود محمد طه، وعلى يساري الأستاذ براك مادوت وهو الأمين العام للحركة الشعبية لتحرير السودان، والأستاذ صلاح شعيب الأمين العام لاتحاد الصحفيين السودانيين الأمريكيين بالولايات المتحدة الأمريكية. وأنا اسمي عبدالفتاح سعيد عرمان، هقدم الجلسة دي. وبداية أنا يعني كلكم انتم شفتوا الدوكيومنتري الفيلم الأسد، وبفتكر إنه كان مادة دسمة وما خلت لنا حاجة نقولها في الموضوع ده. وأنا أصلا ذاته ما كنت هتحدث عن الموضوع ده، يمكن لأنه أنا ذاتي ما ملم بجوانبه كلها، وعندي بعض الإدارات هنا وهناك، لكن دي ما ندوة ولا محاضرة. الجماعة هنا هم كلهم المتحدثين حيقولوا إضاءات، وكمان الحضور أي زول الباب حيكون مفتوح له ويقدم إضاءة ولا يقدم تعليق عن الأستاذ الشهيد، وحنفتح لكم الباب لاحقا. لكن أنا عندي حاجتين داير أقولهم قبل ما نبدأ. الحاجة الأولى إنه الأستاذ الشهيد محمود محمد طه حذر من التشريعات الإسلامية، وهي في حقيقتها أصلا ما كانت إسلامية، وإنها هي بتهدد وحدة البلد. والناس الكلام ده كله ما ينتبهوا له. ونحن الليلة بنعيش في سودانين منفصلين. صحيح إنه ده انفصال سياسي، والروابط والعلاقة الاجتماعية بتكون موجودة. فدي من النبوات المبكرة اللي هو حذر منها إنه الناس ما يمشوا في الموضوع بتاع التشريعات الإسلامية، لأنه الناس كلهم ما مسلمين، والتشريعات نفسها هي ذاتها كانت تشريعات لإذلال الناس والمرأة، وعبارة عن جلد النساء وإذلال وغخر الرجال، ما كان عندها علاقة بالإسلام. والغريبة إنه ولمس في كان في محاضرة في قاعة الشارقة في الخرطوم، فتحدث فيها غازي صلاح الدين وأمين حسن عمر، نصبوا نفسهم وعاظ للحركات الإسلامية في العالم العربي إنه يا جماعة ما تمشوا في موضوع الحركات الإسلامية ده وتمشوا تطبقوا الأفكار دي، لأنه إحنا طبقناها في السودان. نبدو من الواقع وشوفوا عامل كيف، وبعد ذاك امشوا للأفكار لأنها ما حتتطابق معه. هم جو يا دوب يوعظوا بالناس بعد قسموا السودان وعملوا الكوارث دي كلها. الحاجتين اللي داير أقولهم، الحاجة الأولى إنه يعني أخواننا وأخواتنا من جنوب السودان فطنوا لأهمية وفكرة الأستاذ محمود محمد طه أكثر مننا إحنا في الشمال، مع إنه كثير منهم هم ما مسلمين، لكن عرفوا إنه يعني الفكرة بتاعت الأستاذ الشهيد ممكن تستوعب كل الناس، فكرة التجديد في التشريع الإسلامي والتجديد في الإسلام. ولو أي واحد منكم مشى سفارة جنوب السودان هنا في واشنطن بيلقى في غرفة الاستقبال في صورة للأستاذ الشهيد محمود محمد طه. ولكن لو مشيت في شمال السودان في كل المؤسسات الحكومية ما بتلقى صورة له، بل بالعكس في ناس ليه يوم الليل ناس الطيب مصطفى لسه بيتكلموا إنه والله الأستاذ الشهيد ما كافر وكلام فارغ زي ده. الشيء الثاني، في مايو 2008 كنت أنا في جوبا، كان في مؤتمر الحركة الشعبية لتحرير السودان، وأنا مشيت في تغطية صحفية،
قابلت الصديق الدكتور حيدر بدوي صادق، وهو كان لابس تيشيرت فيه صورة الأستاذ الشهيد. فمشينا الفندق بتاع جوبا جراند هوتيل، فهو بيجوا ناس كثيرين، زادرت الاقي لك زول في جوبا بتمشي هناك. فلما جانا صادفته هناك قعدنا نتونس، وفي كثير من الوزراء في حكومة الجنوب، وحتى ده لفت نظري انه في ناس كثيرين من حكومة الجنوب حتى هم ما بيتكلموا عربي لانهم ما عاشوا في الشمال وما درسوا في الشمال. وفيهم غادة من غادة الجيش الشعبي في جنوب السودان مثل الياس ويا دنجاك وجيمس هوس، لما شافوا الصورة بتاعت الأستاذ الشهيد عرفوه ويتحدثوا عن الموضوع ده، إنه هو كيف كان سابق لزمانه، ويتحدث عن التشريعات الإسلامية، وإنه ما مفروض تتم في بلد زي ده وكده. فدي كانت لمسة منهم ولفتة من الناس هم انشغلوا بظروفهم بتاعت الحرب وكده. ويمكن أنا ظنيت أو سوء ظني فيهم إنه ما متابعين للواقع بالذات العسكريين منهم، لكن اتضح لي غير كده. فما دار أطيل عليكم، وبقدم الأستاذ براك مادوت الأمين العام للحركة الشعبية. في حديثه حيتكلم عن العلاقة ما بين الشمال والجنوب وتعامل الساسة في الشمال الذين تعاقبوا على حكم السودان حول هذه العلاقة، فليتفضل مشكورا. شكرا جزيلا أخ فتاح، شكرا لكل المنظمين، الإخوة الجمهوريين، الإخوة والأخوات الجمهوريات. أنا very honored إنه أكون هنا ممثل للحركة الشعبية في ندوة مهمة وفي ليلة مهمة جدا، ذكرى الأستاذ محمود تاها. زي ما قال الأستاذ فتاح، التجديد والإصلاح اللي قدمه الأستاذ محمود معروف جدا من بين الأخوة الجنوبيين السودانيين من الجنوب. أنا بقول السودانيين من الجنوب لأنه أنا سوداني يعني قبل ما أكون من الجنوب. ونحن زي ما قلنا سمينا دولتنا جمهورية السودان الجنوبي، والسبب ده له دلالات كثيرة جدا. انتوا لو فكيتوا الاسم بتاع السودان ده وسميتوا سنار ولا حجاز الجديدة نحن بنشيله طوالي. نحن سودانيين قبل أي حاجة وملتزمين بالكلام ده. أنا عايز أتكلم في محاور محددة زي ما قال الأستاذ فتاح، وأتكلم عن الماضي بتاع السودان والحصل اللي أدى لانفصال جنوب السودان، وممكن كمان touch on a few historical legacies بتاع العلاقة بين الشمال والجنوب والتأثير بتاع results of those legacies في المستقبل بتاع دولة السودان without Southern Sudan, because it's critical إنه نحن نشوف العلاقة دي lessons اللي نحن ممكن نستفيد منها كسودانيين. نحن في الجنوب يعني نتمنى إنه السودان يستمر موحد زي ما هو as it is right now، مع إنه في مطالب كثيرة جدا من الهامش والناس ما ملتزمين إنه يقعدوا يحلوا المشاكل دي. لكن الاكسبيرينس بتاع الجنوب بتدي قرائن ودلالات ممكن تحل المشاكل بتاع السودان الفضل. لكن المشكلة البوليتيكال ويل في الشمال مفقود، وفي ناس مسيطرين على السلطة، وفي أغلبية صامتة ما بتتحرك. والحاصل إنه الحصل في الشمال ممكن الحصل في الجنوب ممكن يحصل في بقية المناطق. I think it is very clear إنه الناس الهامش السياسي اللي نحن نتكلم عنه هسه عندهم مطالب مشروعة، لكن في الحراك السياسي الحاصل هسه حتى المطالب دي الناس ما بيتكلموا عنها. الناس بيتكلموا عن حاجات تانية ما عندها أصلا أي علاقة بمطالب الناس في جبال النوبة، مطالب الناس في النيل الأزرق، مطالب الناس المناصير، الناس الناس زيكم اللي هم الصفوة بتاعت السودان مغيبين من الكلام من التحرك في المجال ده في المطالب. يعني
الحراك السياسي والمشكله مع ناس المؤتمر الوطني، والمؤتمر الوطني يعني ده يعني مرض طارئ على السودان، يعني هيجي وهيمشي، لكن انتوا هتحلوا مشاكل السودان كيف بعد مشيت المؤتمر الوطني؟ لانه لو ما قعدتوا وتكلمتوا عن المطالب المشروعه دي السودان as it is right now will continue to disintegrate. So this is the theme of my talk. وانا عايز اتكلم عن زي ما بقول نحن في الجنوب بنقول ان احنا الشماليين دول اولاد بناتنا، يعني نحن خيلانكم، الخيلان الكويسين مش الخال الرئاسي ده. So بنحاول ننصحكم يعني. So بنشوف انه we can give some good advice. يعني اي زول عنده خال طبعا ما في زول يعني خالك ده دائما looks out for your best interest. And I think what we say about what's going on in the rest of the areas of Sudan is very critical for the future of Sudan. أنا بشوف إنه نحن في الجنوب لما طالبنا بمطالب معينة كان في رد استخفاف بالمطالب دي وتغييب للشعب، إنه الناس اللي وعشان كده أنا ما بحب إنه أتكلم عنه يعني المؤتمر الوطني، لأن المؤتمر الوطني is a very new phenomena in the political scene. I mean, they have been active, but them dominating the politics of Sudan is only 20 or so years ago. But we have had successive governments that refuse to deal with the grievances of the people of South Sudan. نفس الحاجة we have the same repetition، نفس التكرار للتصرف تجاه المطالب بتاع الناس من المناطق الأخرى. بعدين كان في عنف غير متوازن جدا، يعني الناس كانوا بيطالبوا بحاجات نفس الحاجات اللي كان بيطالب بها محمود تها من ساق الناس زي اللي يمشي يفكوا المرة دي من يعني احنا في الجنوب كنا بنطالب بحقوقنا، ونحن ذات ما قلنا دايرين نمشي نحكم السودان كله. and احنا you know by all means حتى we are 9 million people or 12 million people, we cannot rule 42 million people. and احنا ما unrealistic، ما في زول عايز يقوم من جوبا يمشي يحكم الناس في الدامل، لكن الكلام انه الناس في جوبا عايزين يحكموا بعضهم، عايزين حكم ذاتي، عايزين الموارد اللي بتطلع من الجنوب at least part of it to develop the south and then they contribute to the national treasure. ده ما حصل. الناس بيقولوا انه الجنوبيين ده عندهم هدف تاني. وبعدين في الكلام الكثير عن الليجاسي بتاع colonialists. and I agree that the colonialists have a legacy but for totally different reasons. انه الليجاسي بتاع الاستعمار في السودان كان انه خلى في في الصفوة الشمالية ولا في الناس اللي كانوا بيحكموا الناس عندهم نفس العقلية بتاع انه عايزين يكونوا المستعمرين الجدد. سواء من الاستعمار طلع هم يفتكروا انه زي ما كان الحاكم العام بعين الناس هم عايزين يعينوا ناس. هم يعني they are ما أقل من الإنجليز بأي حاجة. So they wanted to continue to dominate the south. والجنوبيين قالوا الكلام ده ما صح يا جماعة، احنا عارفين انه في استعمار، الناس زي ما السودانيين جو ومشوا. So حتى إذا هم جو ومشوا احنا بنطالب بحقوقنا زي ما انتوا طالبتوا في مؤتمر الخليجيين والتنظيمات الأخرى. الكلام ده ما حصل. So النمط الاستعماري في التعامل مع المطالب المشروعة ده the main reason why the South ultimately had successive increases in its demands. and احنا كنا بنطالب بالفيدريشن وانتوا انا ما بقول انتوا لكن بتكلم عن الناس اللي كانوا بيحكمونا رفضوا انه ينساوا للمطالب بتاع الجنوب، لان احنا طالبنا بحكم ذاتي وقبلناه في 1972 والكلام ده اتلغى. وكل الكلام كان بيتقال انه في الناس زي ما عندهم مطالب مشروعه لكن هم بيخدموا في اهداف بتاع الصهاينه وبتاع كده. ده ما عنده اي منطق. حتى ليه حتى الناس من يتكلموا عن الحكومه بتاعت الجنوب ان احنا ما بنخدم اغراض بتاع ناس ثانيين. الجنوب عايز يتقدم، عايز ينمي نفسه، وان احنا بنبني علاقات مع ناس بيحترمونا. ما في زول حيجي من اسرائيل يجي يحكمنا ونحن هسه تعرضنا شاكلنا مع الشمال لمده كم 30 سنه عشان يكون عندنا استقلال كامل. والاستقلال ده بنفهمه كويس انه it means complete sovereignty. ما في زول ممكن يجي يفرض آراءه ولا أهدافه ولا مصالحه عليكم. أنا بقول إنه الصفوة الشمالية ولا الانتلكشوالز بتاع الشمال المفروض يفهموا الكلام الكثير عن إسرائيل والصهيونية وإنه الجنوب حيكون مخلب قط في المنطقة والحاجات ده، إنه ده كله عشان لتغييب الوعي الشمالي من المطالب المشروعة بتاعت المناطق الأخرى. الكلام الكثير عن إنه عبد الواحد بيمشي إسرائيل وما بيمشي إسرائيل ده عشان ما في واحد فينا في الأوضة هنا يتكلم عن الحقائق بتاع إنه
Abdulwahid is just amplifying the demands of the people of Darfur. الناس قاعدين في المعسكرات. So if you address the grievances بتاع الناس قاعدين في المعسكرات والناس المظلومين, Abdulwahid himself is nothing beyond those demands. So إذا هو مشى إسرائيل ولا ما مشى إسرائيل, سلفا كير مشى ولا ما جاء, الجنوبيين عايزين استقلالهم وعايزين يكونوا أحرار. ما بتفرق إذا سلفا مشى ولا ما مشى. So ده الكلام اللي عايز أتكلم عنه. بعدين قضية نظرية المؤامرة في مطالب الجنوبيين أن إحنا بنكرره حتى في مطالب بتاع الناس النيل الأزرق وفي مطالب بتاع ناس جبال النوبة وناس الشرق والمناصير وكده. إنما ما في زول بيلش في الناس اللي عندهم مطالب مشروع, ومفروض كل الناس المحايدين اللي مشفقين على المستقبل بتاع الشمال يفهموا الكلام ده, إنه ما يشوف إنه دي مؤامرة من أي زول. دي الناس عندهم مطالب مشروعة ومفروض يحلوها في الإطار بتاع المواطنة المتساوية بين الناس كلهم. نحن شفنا في العملية بتاعت خليل إنه رئيس الدولة والناس كلهم التصرف اللي عملوه ده كله بيزيد الشقة بين الناس بتاع دارفور والمركز وبقية السودانيين. لأنه حتى لو يعني حتى الأمريكان لما نفذوا العملية بتاعت بن لادن احترموا المشاعر بتاع المسلمين اللي ما عندهم أي علاقة بتاع الدم مع بن لادن, وقالوا يا جماعة احنا دفناه كده وعملنا كده وغسلناه كده. ليه؟ لأنه أساسا أنت ما بتخلق أعداء من ما فيش, لكن أنت تسير مظاهرات وتتكلم عن المرتزقة والناس اللي قتلناهم وتهيج الشعب كله ضد جزء من مكون أساسي من السودان. أنت أساسا بتؤدي إلى إنه الناس المطالب بتاع ناس دارفور حتزيد من قصة إنه نحن يا جماعة نحل المشاكل بتاع المركز, لقصة إنه نحن ممكن نحكي بنفسنا. وبعدين ناس دارفور زي ما بقولوا ناس كتار عندهم even a stronger case for independence because up to 1919 they were an independent place. ما عندهم سبب أصلا يكونوا جزء من السودان إلا إذا كان في مواطنة متساوية بين الناس كلها. ده الكلام اللي عايز أقوله في الختام. It is actually very brief. I mean, I think the legacy of the separation of South Sudan is very relevant for the future of Sudan. إنه المطالب المشروع ودي مطالب ما تعجيزية. يعني أي زول قاعد هنا حسن له دارفور بقى إقليم واحد بيفرق معك كيف إذا أنت من مدني. دي المطالب ناس دارفور عايز يكون إقليم واحد وعندهم أغلبية, مفروض يكون إقليم واحد. ما في زول من الخرطوم مفروض يفرض الكلام ده عليهم. قصة إنهم ينتخبوا ناسهم ويرسلوا ناسهم للبرلمان, وقصة إنهم يعودوهم, والتعويض ده بيجي من التريجري بتاع السودان كله. الناس دي يستحقوا التعويض. مفروض أي زول عنده التزام أخلاقي مفروض يساند المطالب المشروعة بتاع ناس دارفور. أنت ما ممكن تقول للناس إنه ما ترفعوا سلاح وكده إذا أنت أساسا ما مستعد إنه تعترف بإنهم عندهم grievances that are legitimate. And this is the case of Darfur, and this remains to be the case of Blue Nile and Southern Kordofan. So, as I said, building a national project, عشان يكون عندك identity واحد لازم يكون في احترام للثقافات المختلفة, لازم يكون في تعامل في الحركة السياسية فوق السنسيتيفيتي للفيلينجز بتاع الناس كلهم, ناس دارفور ولا ناس جبال النوبة كده. الطلب بتاع الانفصال ما بيجي عشان الناس عندهم موارد ولا ما عندهم موارد. ده آخر حاجة في عقلية الجنوبيين من بيطالبوا بالانفصال. لكن من قتلوا hundreds of our best doctors and engineers في واو by our national army. جزء كبير جدا من الجنوبيين قالوا الكلام ده ما يمشي قدام. We cannot be part of a nation that can come and kill the best of our people in a wedding. والكلام ده كله حصل وما في زول في الخرطوم سير مظاهرة ولا عمل أي حاجة. شفت كيف؟ دي الحاجات اللي بتؤدي للمطالب بتاع الانفصال. So what happens now في جبال النوبة, and you can go, الأمريكان بيعملوا مظاهرات عشان الناس في جبال النوبة بيصفوهم every day. لكن ما في السودانيين بيطلعوا في الخرطوم بيطالبوا بإيقاف الحرب في جبال النوبة. والناس اللي بيضطروا مش عبد العزيز علي منحله ولا أي واحد بيحارب الحكومة. ديل المواطنين الأساسيين اللي قاعدين هناك حرقوا قراهم وحجروهم. So these are the things that lead people to يكون عندهم مطالب مشروعة لأنه بيطالبوا بفك الارتباط نهائيا. Once you have that thing out of the bottle, يكون في قوميين دارفوريين يقولوا نحن في حاجة اسمها جمهورية دارفور مرتبطة.
ولا في ناس من جبال النوبة يقولوا نحن عايزين ننفصل وعايزين ننضم للجنوب ولا حاجة. you cannot put it back in the bottom. you know. وبعدين إذا ما في زول بيتكلم إنه المطالب بتاعته مشروعة، هم أساسا بيشوفوا إنه حتى لو الحكومة دي اتغيرت ما في زول حيلتزم بإنه يحل مشاكلهم ويديهم نفس الحقوق بتاع المواطن بتاع أي مواطن تاني. شكرا جزيلا.